اشترك في قناة الساحر وقم بتفعيل الجرس لمتابعة كل جديد أولاً بأول. الشخير المزعج، هذه هي أسبابه وطرق إيقافه. تستيقظ صباحا مع شعور بانتفاخ وتورم في الحلق كأنه ملتهب وصعوبة في التنفس. يهدأ الأمر رويدا مع نهوضك من الفراش وممارستك لبعض النشاطات الصباحية. تأتي لتلقي تحية الصباح على أسرتك فيقابلونك بالشكوى من عدم قدرتهم على النوم بسببك. وما هي الحجة؟ إنه صوت شخيرك العالي. ولكن ليس الذنب ذنبك، فما باليد حيلة. العملية بأكملها تقع على عاتق الهواء الذي يمر عبر جهازك التنفسي، ولأسباب عديدة يرتطم بالحنك الرخو أو اللسان عبر حواجز الأنف، مما يؤدي إلى خروج هذا الصوت الجهوري. فما هي العوامل التي تؤدي لحدوث ذلك لديك دون سواك؟ إليك بعض الأسباب المسؤولة عن الشخير. السبب الأول: الرشحات والالتهابات التنفسية، وخاصة في القسم الأعلى من الجهاز التنفسي. السبب الثاني: زيادة التروية الدموية لطيات الأنف الداخلية أو وجود الحساسية لدى الجسم، والمؤدي بدوره إلى زيادة حجمها مشكلة عائقا أمام مرور الهواء. السبب الثالث: انحراف الحاجز الأنفي، سواء خلقيا أو نتيجة تعرض الأنف للكسر. السبب الرابع: وجود اللوزتان والتهاباتها المختلفة. السبب الخامس: التنفس عبر الفم بدلا من الأنف، حيث يعمل هواء الفم على تجفيف الحنك وتبريده، ويزيد من الشخير واحتمالية حدوثه. السبب السادس: المرونة والطول الزائد للحنك الرخو. السبب السابع: اللسان الكبير الحجم الذي ينزلق للخلف أثناء النوم، خاصة حين النوم على الظهر. السبب الثامن: التقدم في العمر، حيث تضيق القناة التنفسية مع تقدمنا في السن. السبب التاسع: الوزن الزائد. السبب العاشر: تناول الأدوية المسكنة والمساعدة على النوم أو شرب الكحول أو التدخين، حيث تعمل هذه كلها على زيادة مرونة الحنك. الآن إليك بعض الحلول المقترحة للتخلص من هذه المشكلة. الحل الأول: العمل على فقدان الوزن والتوقف عن شرب الكحوليات والأدوية المهدئة والمساعدة على النوم. الحل الثاني: جعل مستوى الرأس والصدر أعلى من مستوى الجسم أثناء النوم، والنوم على أحد الجوانب، وتفادي الاستلقاء على الظهر. يمكنك تحقيق ذلك باستخدام كرة صغيرة تضعها في جراب وتعلقها على ظهرك، بحيث أنه إذا ما استلقيت على ظهرك وأنت نائم ستنبهك الكرة وتوقظك لتغيير وضعيتك. بعد مدة سيتعود جسدك على النوم على أحد الطرفين ولن تحتاج إلى الكرة. الحل الثالث: معالجة الاحتقانات الأنفية، وأفضل طريقة هي غسلها بمحلول الماء الدافئ مع الملح، وضخها بواسطة محقن في أحد فتحتي الأنف، والسماح بخروج السوائل من الفتحة الثانية. الحل الرابع: العمل على إبقاء غرفة النوم رطبة، لأن الجفاف يهيج الأغشية الأنفية والحنجرة. الحل الخامس: التوقف عن تناول الوجبات الكبيرة قبل الذهاب إلى النوم أو شرب اللبن أو الحليب. الحل السادس: علاج مختلف أنواع الحساسيات والتوقف عن التدخين. الحل السابع: القيام ببعض التمارين الصوتية التي تقوي من عضلات الحنك والجزء العلوي من جهاز التنفس، وهي كالتالي: التمرين الأول: بصوت عال نقوم بنطق الأحرف الصوتية الإنجليزية A, E, O, U, I كلاً على حدة ولمدة 3 دقائق يومياً. التمرين الثاني: وضع حافة اللسان على الطرف الخلفي لأسنان الفك العلوي، ثم تحريكه للخلف لمدة 3 دقائق يومياً. التمرين الثالث: نفتح الفم حتى آخره ونحرك الفك السفلي أقصى اليمين
ونثبت على هذه الوضعية مدة نصف دقيقة ثم نبدل الجهة. التمرين الرابع، التدرب على الغناء أيضا سيؤدي إلى تقوية عضلات الحنك والحنجرة. كانت هذه جولتنا من قناة الساحر على أسباب الشخير المزعج وحلول للخلاص منه. اكتبوا لنا في التعليقات هل تعانون من مشكلة الشخير؟ وهل لديكم نصائح أخرى لعلاجها؟ اكتب لنا في التعليقات رأيك بما شاهدت للتو، ولا تنسى دعمنا بتسجيل الإعجاب ومشاركة الفيديو عبر مواقع التواصل الاجتماعي، كما لا يفوتك الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لمتابعة فيديوهاتنا القادمة فور نشرها. أما إذا أردت مشاهدة المزيد فاختر واحدا من الفيديوهات المقترحة التي تظهر على الشاشة أمامك الآن.